شباب اليوم بدنا نسوي ايش؟ ملوخية، مش بالأرانب، ملوخية بالدجاج، ومش أي دجاج، بدنا نستعمل صدور. احنا بنحب الصدور، بس ممكن تستعمل فخدات اللي بدك إياه أنت، كل واحد واللي بحبه يا شباب، وأنتوا عارفين يعني عشان بحكي. المهم بتمسك من طنجرة، بتحط شوية زيت زيتون، شوية بصل، بنحركه لحتى يدبل، وبدنا نضيف عليه هلا الملوخية المقطعة. طبعا في ناس بحب يحطها مقطعة خشن، احنا بنحبها ناعم. بنحس انه هيك التجانس تبعها بتكون اذكى. بعدين بنحط عليها بودرة الخضار مشان نعطيها شوية نكهة. طبعا عندنا فيديو سويناه كامل لبودرة الخضار قبل هيك، إذا بتحبوا تشوفوه ما في إشكالية. بنمسك الدجاج بنحطه بالمية المغلية وبنغليه لحتى ينطبخ أكثر. وبعدين طنجرة تانية بنحط فيها زيت زيتون، وبنزت فيها بعد ما قمنا المية الدجاج بنرجعها هون الدجاج زي ما احنا بدنا. طبعا انت زي ما حكينا بنحب صدور الدجاج احنا، بس تقدر تستعمل فخذ، صدر، اجر، رقبة، اللي بدك اياه ما في اشكالية. تزيد عليه مية ساخنة ومغلية مع ملح. شوف الزيت كيف طلع لفوق. بعدين فلفل، بنزيد كمان مرة بودرة الخضار اللي عملنا عليها فيديو، وتخليه يغلي يعني ما بنعرف ثلث ساعة ربع ساعة. بعدين بتزت الدجاجات طوالي بالملوخية وبتخليها على واطي جدا، مع شوية من ماء الدجاج اللي ما كبيناها. طبعا كان لازم احكي لكم قبل هيك بس مش مشكلة. بعدين بتجيب المقلاية وشوية زيت زيتون، بتبلش تقلي فيها تومة. طبعا اول ما شفتها انا فكرتها صنوبر صراحة، بس يلا مشيها تومة. بدك تحط صنوبر ما في اشكالية، يعني بعرفش ليش عملوا مشكلة انه اذا بدي حكيت بدي صنوبر، بس هاي هي تومة يا شباب، لحتى تصير لونها هيك بني فاقع. بتزتها معاه، هذا بضيف لك طعم كتير ممتاز. بعدين بتجيب هون سمنة، بتزتها مع الرز. أنا مجهز الرز بالرايس كوكر، طابخة الرز. شوية ملح زتها عليه. بعدين هو على حرارة واطية بتزيد عليها المية مغلية كمان، يعني بنستعمل كثير مية مغلية مش معقول يعني، لحتى تغطس كل الرز اللي موجود. بتسكرها. شوف هلا سلو موشن. ايوه كمان مرة، اوعك تغلط وتحط لون تاني. شوف ما احلاه، ما يخرب الايفون. بحب احكي يقول لازم تجيب واحد تاني. المهم بتحطها كلياتها، شوية صنوبر شوية ليمون، وبتاكلوها وصحتين يا شباب.